السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم بقناة مملكة روان. شلونكم حبايبي؟ يا رب تكونون بأحسن صحة وأحسن حال يا رب. اعذروني على الفترة اللي فاتت، يعني انقطعت عنكم بسبب شوية ظروف، والحمد لله اليوم رجعت وياكم وفيديو جديد. اليوم الفيديو راح يكون وصفة سهلة وسريعة لتفتيح البشرة. كل اللي أحتاجه ماي ورد، بودرة الأطفال، وزيت الورد. الخطوات راح نبدي. هنا عندي ملعقتين من ماء الورد، وراح اخلي هاي بودرة الاطفال اي نوعية انتو عندكم. خليتها يعني تصير مثل كريمي. خليت ملعقتين كوب من بودرة الاطفال. راح اضيف زيت الورد، كم قطرة من زيت الورد، مو هواية. وامزجها. طبعا تفتح البشرة يعني بشكل كلش حلو، تعطيها نضارة سهلة، وكل مكوناتها موجودة عندنا بالبيت. بس احاول امزجها تصير يعني مثل شكل الكريم، يعني شوفوا هيجي. احاول اضيف لها بعد على مود تتجانس، يعني راح اخليها بعد ماي ورد على مود. وهذا قوامها بعد ما كملت ومزجتها زين. شوفوا مثل كريمي صار. هاي طريقة استخدامها، اخليها على البشرة لمدة ربع ساعة، وبعدين اغسلها بالمي الفاتر، ونتائجها كلش حلوة. وايضا مثل ما قلت لكم مكوناتها موجودة بالبيت. بودرة الاطفال، ماي الورد، وزيت الورد. وصفة كلش حلوة وانا مجربتها. اتمنى اليوم الفيديو عجبكم ونال رضاكم. مع السلامة حبايبي.